يا هلا، اهلا وسهلا، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. من بعد نوريكم الخاتم شفتو البارح، قلت ندير vernis ولا كنوريكم في يدي. الله الله، وعجبني بزاف. Qu'est-ce que j'allais vous dire؟ كنا راح نهضر لكم على هذا ال produit، ال foundation هذا. كوف علاش مليح في الصيف؟ Parce que كاع نبرونزيو، كاع تبدل la couleur تاعنا ونقعدو نحيرو fond de teint، هذا يجيني clair، هذا يجيني foncé. Et ben هذا c'est un fond de teint transparent. نوريكم كيفاش. C'est un fond de teint، شوفوا يبان بيض. ونابليكيوه، راح نديرو، درت بزاف، شوفوا، وتبداو تدوروا، ها تبدا تولي la couleur تاعو على حساب la peau تاعكم. شوفوا، شوفوا، نزيد نمسح قدامكم باش تشوفوها. ها نعاودو، شوفوا، ها ما عندي والو في يدي، وتحكموها، ديروا one pump. ها سيدي، ديروا بهادي، ها دوروا وتولي la couleur تاعو fond de teint. تمسحو fond de teint. La marque اسمها 11. Voilà، هاي ليك، نوريكم le lien تاعهم وين تقدروا تكومونديو، ونوريكم comment passer une commande. وعندي un code promo تاع 40%، قلت لهم شوفوا 40%. Donc voilà، عطاوني 40% ليكم باش تسيوه. يجي هكا transparent، بيض، كي تابليكيوه يولي على حساب la couleur تاع la peau تاعكم. C'est magique. تابليكيوه اذا كنتي سمرة foncé كدا تابليكيه foncé، اذا كنتي سمرة تابليكيه يولي على حساب la peau تاعك. اذا كنتي تاني عندك la peau foncée، كيف كيف تابليكيه يولي la même couleur تاع la peau ديالك. Donc voilà، je trouve que c'est bien. Au lieu تشرو 100 un fond de teint، واحد clair، واحد foncé، واحد كدا، واحد وجاي léger خفيف. Donc voilà، هاي ليك، هذا ما كان. خليكم le code promo ديالي لهنايا et vous allez bénéficier de moins 40% في le site ديالهم. Donc voilà، allez-y، نوريكم le site، نوريكم comment passer une commande. يديروا la livraison partout في le monde. Donc voilà، السلام عليكم، خاتم تاعي. Donc voilà، هاي ال certificat هنا، كي تشوفوا يعطوكم certificat. Bon، partout je pense لازم تدوموندي certificat اذا كان فيه des diamants ولا des pierres précieuses et tout. عطاني le certificat. Donc فيه des diamants وفيه rubis، émeraude و saphir. شوفوا لي شحال جبال. دوك نوريكم ملبوس. Bon، صبعتي ماهم شابين، خليني نوريه لكم. شوفوا لي الزين، ومن بعد ندير mes ongles، الله الله، وتشوفوه. Bon، لبستو هنا، علاش لبستو هنا؟ Donc هاوليك يجي مع كاع خواتمي، قلت لكم ندير la sélection. Donc يجي مع خاتمي ال rubis ويجي مع ال saphir، ومن بعد نشري ال émeraude كيف كيف يجي معاه. نقدر نلبسو هنا في صبعي ولا نلبسو هنا. صنا شوفوا شحال شباب، شتو cute. شوفوا كي نلبسو مع خاتمي هذا ولا الاخر يجي، نقدر نلبسو هنا ونقدر نلبسو هنا، شيتو هكا واسع. Voilà، واش رايكم؟ Cute، حبيتو بس باش لقيت واش راني حابه.